السلام عليكم. غنديرو تتمه ديال صفحه 80 في دوزيام اني كوليج ماكسيمات. Exercice 2. Soit OAP un triangle et D, une droite passe par le point O et parallèle à la droite AB. يعني غنرسمو الشكل. عندنا OAP un triangle. ما حددناش هاد التريونغل كي داير، المهم ان تريونغل نرسموه كما بغيتو. عندنا او ا بي ان تريونغل، نرسمو مثلث عادي. O A B, c'est un triangle. D, une droite passe par le point O et parallèle à la droite AB. نرسمو واحد المستقيم تيمر من O وكيوازي لينا AB. ممكن نرسمو بالبركة، ممكن نرسمو بالمثلث. انا غناخدو العمودي على AB، هو وغنرسمو ثاني العمودي على هذا المستقيم هذا، عمودي ويمر من نقطة او، يكون عمودي على هذا ويمر من نقطة او. اذا هذا هو مستقيم دي يوازي هذا هو المستقيم دي قلنا parallèle avec AB. إذا السؤال الأول: construire les points A' et B' symétriques respectifs des points A et B par rapport à D. يعني غنرسمو المماثلات ديال A' و B' هما المماثلات ديال A B بالنسبة للمستقيم D. يعني دائما نرسمو العمودي على D وناخدو المسافة. دائما لي سيميتريك ممكن ترسموهم بالمثلث، ممكن تستعملوا البركار. يعني باش ترسموا لي سيميتريك بالبركار كنديروا بهذه الطريقه. تناخذوا البركار كنحطوا النقطه اللي بغينا نديروا لها التماثل، تنحطوا عليها الشوكه وكناخذوا واحد قوس. يعني كناخذوا العبار اللي بغينا قوس، كناخذوا هكا جوج نقط بحال هذا الشكل هذا. باردون باش كيبان لكم. كناخدو قوس هنا قوس هنا وكنمشيو كنخليو نفس الفتحه البركار، ما كنبدلوهاش. كنجيو لهاد النقطه اللي خدينا هنايا، كنتمنى يكون واضح لكم في التصوير. وكناخدو قوس وكنرجعوا النقطه الثانيه نفس الفتحه، ما كنبدلوهاش. كناخدو ثاني التقاء النقطتين هنا كيتلاقاو لينا. كنعتبروا قليلا ما بانش في التصوير بحال هكا. النقطه الاولى والنقطه الثانيه كناخذوا البركار كنحطوه هنايا ونديروا قوس، ونرجعوا لهنايا ثاني نديروا سميتو البركار هنا ونديروا قوس. هاد النقطه اللي تلاقاو لينا فيها الاقواس هي ابريم. الا شديتو المثلث درتو ديروا بحال هكا، نرسموا مثلا هذا الخط هذا، ها هو هنايا هذا عمودي، نديروا الطرف اخر كذلك ها هو. شتو كاين تعامد. ولا خديتو هاد المسافه غتلقاوها نفس المسافه، يعني بالبركار اولا بالمثلث، يعني نفس لو سيميتريك كيترسم لينا. هذه ا بريم رسمو بي بريم بنفس الطريقه. ها نتوما كتاخذوا نقطه هنا ياك، كتجيو كديروا هنا كيبانش ها بحال هكا، وجوج نقط كناخدو بحال هكا. ناخدو ثاني البركار هنا
ونديرو قوس ثاني النقطة الثانية هنا ونديرو قوس. يعني هذه هي النقطة بي بريم، هذه هي بي بريم، ها هي ا بريم، ها هي بي بريم. بالنسبة للسؤال مونطري كو ا بي باراليل ابري بي بريم، قالك بين ان ا بريم بي بريم، ها هي ا بريم بي بريم montre que A' B' parallèle avec A B، يعني هذا يكون متوازي مع هذا. كنظن درت الشكل الكبير ما كيبانش لكم مزيان، يعني هذه A' B'. بون كنديرو نبرهنو. عندنا حنايا قلنا لو سيميتريك ديال A هو A'، لو سيميتريك ديال B هو B'. اذا لو سيميتريك ديالو دغوات A B، لا droite AB لا سيميتريك ديالها هو A' B'. دائما التماثل المحوري كيحافظ لينا على التوازي، يعني لا مماثل مستقيم هو مستقيم يوازيه. كاين عندكم واحد القاعده في الدرس اصلا كتقول لك كل سوا باردون، ها هي سوا دي الدلتا دو droite et D' هو le symétrique ديال D. D' le symétrique de D par rapport à delta. Si les droites delta et D sont parallèles, alors les droites D' et D sont parallèles. يعني لكن عندنا D والدلتا هما متوازيين، اذا حتى المماثل ديال D غيكون متوازي مع محور مع لو سيميتريك اكسيال، مع محور تماثل. يعني داكشي اللي عندنا حنا هنايا في هذا التمرين، عندنا ا بي باراليل ا دي، اذا ا بريم بي بريم لو سيميتريك ديال ا بي هو باراليل افيك دي. اذا السؤال الاول الثاني الثاني غادي نقولوا ا بريم اي لو سيميتريك de A par rapport à D. وعندنا B' هي B' et le symétrique de B دائما par rapport à D. Alors le symétrique de AB est A' B', دائما par rapport à D, par rapport à D. On a AB parallèle à D. Donc, A', B' parallèle à AB. يعني التماثل المحوري يحافظوا على التوازي. هذه القاعده اللي وريتكم دابا. اذا كان عندنا AB كيوازي لينا D، اذا A' B' غيكون كيوازي لنا AB اللي هو المماثل ديالو. هذا بالنسبه للتمرين. السؤال الثاني. السؤال الثالث مونطري كو A B' ايكال A' B. عندنا دائما A' هي سيميتريك دو A، و A هي سيميتريك ديال A'. دائما النقطه الا كانت مماثله لواحد النقطه كيكون العكس، يعني يمكن نقولوا A' هي سيميتريك دو A بارابور ا D، ممكن نقولوا ان A هي سيميتريك دو A' بارابور ا D. اذا عندنا حنايا هنايا ثلاثه، قلنا A' et le symétrique de A.
par rapport à D. B est le symétrique de B'. يعني هذه مماثلة هذه وهذه مماثلة هذه، كتكون نفسها، نقلبهم ماشي مشكل. بارابور، حيت الشروط محققة. بارابور à D. Alors, le symétrique A B' segment est le symétrique de A' B. يعني هاد القطعة هادي A، هادي لنا A B' كتساوي لنا A' B. عندنا دونك AB A' B égale A B'. conservation de distance، يعني التماثل المحوري conservation يحافظ على المسافة des distances. On déduit que le quadrilatère AB est un rectangle. قالك خصنا تبين لينا ان هذا الرباعي هذا، انا عاودته هنا صغير باش يجي باين مزيان باش في الكاميرا، سمحوا لي كنصورها بالبورطابل. A B'. هذا الرباعي بين انه سي ان ريكتانغل، يعني مستطيل. بالنسبه لينا حنا في السؤال الاول بينا ان AB كيوازي لنا A' B'. السؤال الثاني بينا ان A B' كيساوي A' B'. يعني غير هاد الجوج كافيين بان نقولوا سي ان ريكتانغل. يعني المستطيل شنو كيكون عنده؟ خصائص المستطيل كل ضلعين متقابلين متوازيين ومتقايسين، يعني ان بينا ان هادو متوازيين وانهم متقايسين. الا جينا نقولوا لو سيميتريك دو A هو A' و سيميتريك دو B هو B'، يعني الكونسيرفاسيون ديال لا ديستانس، يعني لو سيغمون AB السيميتريك ديالها هو A' B'. اذا AB كتساوي لنا A' B'، راهم متقايسين ومتوازيين. بينا ان A B' كتساوي لنا A' B، يعني القطران راهما متقايسين. المستطيل تيكون عنده القطرين متقايسين وان الاضلاع متقابله متوازيه ومتقايسه. يمكن لينا نقولوا ان A' كيوازي لنا B'، يعني سهله نبينوها. يعني ان A' لو سيميتريك دو A اش كتعني؟ ان D هو لا ميدياتريس، يعني B هو لا ميدياتريس ديال A'. الا كان ميدياتريس كتعني انه كاين هنا تعامد، يعني A' بيربونديكولير ا D و B' كذلك بيربونديكولير ا D، لانه عندنا قلنا ميدياتريس لان هذه مماثلات هذه. اذا دونك الا كانوا هادو بجوج بهم متعامدين على نفس المستقيم كتعني انهما متوازيين. اذا A' بيربونديكولير ا D B' بيربونديكولير ا D، دونك A' باراليل ا B'، يعني مستقيمان متعامدين على نفس المستقيم فهما متوازيان. احنا بينا الاضلاع بربعه انهم متوازيين، المتقابلين متوازيين والقطرين كيلتقيو في المنتصف. اذا هذا راه كافي ان نقولوا ريكتانغل. وبغينا نبينوا ان الزوايا قائمه سهله، لان عندنا هنايا A' بيربونديكولير ا D وعندنا D باراليل ا B. اذا الا كان هذا عمودي على هذا وهذا متوازيين، دونك هذا عمودي على هذا على كذلك مستقيمان متعامدان. اذا وازى مستقيم احدهما فانه يعامد الاخر، يعني A' perpendiculaire à D D parallèle à B، دونك AB perpendiculaire à A'. اذا ها زاويه قائمه عندنا هنايا، زاويه قائمه هنايا نفس البرهان كما برهنا على هذا غنبرهنوا على هذا. اذا هما الزاويه بربعه قائمه والاضلاع المتقابله متوازيه ومتقايسه، القطران كيلتقي في المنتصف، دونك هذا سي ان ريكتانغل.
هنا غير جوج كافيين نقولوا انه ريكتونغل، غير اضلاع متقايسه، الاضلاع متقايسه باردون، القطران متقايسين والضلع المتقابلين متوازيين متقايسين، راه كافي انه هو سيتا ريكتونغل. غنكتبوا هاد الشيء اللي قلنا. المهم قلت لكم غير جوج كافيين انه نقولوا انه سيتا ريكتونغل. الا بغيتوهم كاملين راهم ساهل تبرهنوا عليهم. نعاود الشكل هنا حيت قبيله كان كبير ما كيجيش واضح كامل في الكاميرا. عاودتو هنايا هانتوما كتشوفوا هو ا او بي، كنتمنى يكون واضح. هذه او، هذه ا بي، هي ا بريم بي بريم. قلنا on déduit que le quadrilatère AB prime A prime est un rectangle. دائما قلنا في السؤال الاول عندنا 4e question هذه قلنا on a AB parallèle A prime B prime et AB A B prime égale B A prime. هذا السؤال الاول. السؤال الثاني برهنا على هادو، يعني عندنا مستقيمين متقابلين متوازيين وعندنا القطران هما متقايسين، دونك غير هادو بجوج بهم يمكن لينا نقولوا ان هذا الرباعي انه مستطيل. بغيتو تبرهنوا انهم الضلع الاخرين انهم هما متوازيين ا بريم و بي بريم، سهله. يعني غادي نقولوا ا بريم لو سيميتريك de A par rapport à D, alors A prime perpendiculaire à D، لأن D كيكون هو الميدياتريس دائما. أي سيمتريك أكسيال بالنسبة للقطعة هو تيكون سيتا ميدياتريس. هذيك راها قريتوها ومهم راها باينه. بالنسبه لثاني نفس الشيء ثاني بي بريم اي لو سيميتريك دو بي نفس الشيء بارابور ا دي، يعني كتعني ان عندنا بي بريم بيربونديكولير ا دي، يعني هنا واحد وهنا جوج، يعني نقولوا 1 و 2 كتعطينا ان بي بريم كيوازي لنا ا بريم. يعني احنا عندنا هذا ا بريم كيوازي لنا بي بريم، و ا بي كيوازي لنا ا بريم بي بريم، وعندنا القطر ا بي بريم كيساوي لنا القطر ا بريم بي. اذا سي ان ريكتونغل، يعني هاد المعطيات كامله كتبين لنا دونك لو quadrilatéral A B B prime A B B prime A est un rectangle، فهو مستطيل est un rectangle. كنتمنى تكون واضح. قلت لك بغيت تبينوا على الزوايا القائمه، ساهله تبينوا على الزوايا القائمه. يعني عندنا هذا عمودي على هذا ا بريم عمودي على دي، والدي باراليل ا بي، دونك ا بي فهو عمودي على ا بريم. يعني هذه كاينه زاويه قائمه هنا وكاينه زاويه قائمه هنا، يعني دائما سهل تبرهنوا على الزوايا القائمه. المهم غير جوج كافيين ان نبينوا انهم مستطيل. هذا بالنسبه للسؤال 4. سؤال 5 كيل لو سيميتريك دو سيركل سي دو سونتر او باس بار لو بوين ا par rapport à la droite D. Le cercle C هنا centre O passe par A، يعني غنرسمو الشكل، يعني O هي هادي و A هذا، هاد الدائرة هادي
هادي كاين لو سيميتريك ها هي دو سونتر سي cercle C pardon centre O passe par A مماثلة الزاوية للمركز ديالها O وكتمر لينا من A. دائما بغينا نديرو السيمتريك ديال سيركل كنديرو السيمتريك ديال السونتر ديالها واحد النقطة من طرفها. بون لو سيمتريك ديال O شنو هو نفسه لأن O كتنسمي لينا للدي لأن الدي عندنا كدوز من O لو سيمتريك ديالها هو O لو سيمتريك ديال A هو A بريم. إذا لو سيمتريك ديال السيركل اللي كدوز من او كدوز لينا من ا هو ان سيركل السونتر ديالها هو او وكدوز لينا من ا بريم يعني هذه غتكون لنا نفس السيركل. لو سيمتريك دو سي هو سي لان عندها لو سونتر ديالها هو كينسمي المحور تماثل كينسمي لينا دي. بون 5 قلنا لو سيمتريك de O est lui-même. دائما قلنا كار O appartient à D لأن O كتنسمي لنا محور تماثل سونتر أكسيال. هنا سيمتري أكسيال باردون هذا O لو سيمتريك دو A de A et A prime دائما par rapport à D. Alors le symétrique de C est نفس الدائرة اس سي نفس الدائرة دو سونتر او et passe par A prime par rapport à D. يعني قلنا لو سيمتريك ديال هاد الدائرة هو نفسها لأنها عندهم نفس المركز والمسافة راها الشعاع لو غايون هو هنا او ا بريم وهنا او ا. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد التمرين وباش ما نطولش عليكم ان شاء الله التمرين الثالث غنديرو لكم في فيديو اخر بوحدو. كنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم وعلى الدعم ديالكم وكنتمنى اللي مازال ما تابوناش في القناه يتابونا باش يوصلوا اي جديد واللي بغى شي حاجه يخليها في كومونتير. وكنعتذر انني كنتعطل في الرد عليكم ولكن اعذروني وكنتمنى تكونوا كتفهموا مني وكنوصل لكم الفكره مزيان وكنعتذر شويه على الخط وشكرا لكم بزاف.